السلام عليكم. صباح الخير، صباح الجمال والسعادة، صباح الحب والسلام. نقطة بأكد عليها تاني، إنك لما هتيجي في مكان مع الوقت هتبقى مش شايف فيه غير المشاكل، الحاجات اللي ناقصة، العيوب اللي فيه. أعرف ناس كده، ناس كتيرة بتحلم إنها تسافر باريس، تسافر فرنسا، تعيش في فرنسا. أعرف ناس كانت عاشت في باريس، مع الوقت بقى هو مش شايف غير إنه بص صندوق الزبالة عامل إزاي، بص الشارع مش عارف ما عامل إزاي، بص طبعا أنت لو قارنت الشوارع اللي أنت بتتنقض عليها دي وأنت في باريس اللي موجودة مثلا في دول تانية وفي بلاد تانية أفقر وأقل وبتاع، طبعا وعلى فكرة باريس فيها مناطق اوحش من اي حاجه في بلاد تانية يعني عربيه عاديه خالص يعني. ولكن انت لانك بقيت عايش في المكان فبقيت مش عارف تشوف الحاجات الجميله اللي فيه، وبقى النوستالجيا، الاحساس بالحنين مخليك فاكر الحاجات الجميله في البلد اللي انت سبتها، فتبدا تبقى مش شايف غير المناغصات هنا ومش فاكر غير الحاجات الحلوه اللي في البلد التانية، فتاخد القرار وتقرر انك ترجع من اوروبا للبلد اللي انت جيت منها. وسامحوني انا مش بقول للناس ابعدوا عن بلادكم ولا انفصلوا عنها، ولا ان انا ما عنديش ولاء لبلدي، بالعكس تماما. ولكن بقول لك حتة هنا خد بالك منها. من اليوم اللي انت قررت فيه انك تسافر حط في بالك انك ما ترجعش بلدك. لو انت انسان ناجح، انسان ناجح نمرة واحد على المستوى المادي طبعا اسهل حاجة، يعني بقى ما كانش معايا جنيه بقى معايا 10,000 جنيه كده انا بقيت في مستوى من النجاح جميل وحلو قوي. هترجع بلدكم تصرف ال10,000 جنيه وتقعد تعيط، فهتعوز تسافر تاني، هترجع تاني في دوامة انك عاوز بقى تعدي بالبحر، ولا عاوز تشوف حد يجيب لك واسطة، ولا عاوز تجيب فيزا، ولا مش عارف تلاقي فيزا، فموال ازرق. سامحوني في المصطلحات، لكن يعني انا زي ما قلت انا بتكلم معاكم من القلب، بتكلم مع ناس بجد بجد بحبهم ونفسي ان هم ما يقعوش في المشكلات دي. فسيادتك وانت في الغربة حاول بقدر الامكان ما ترجعش بلدكم إلا وأنت ناجح. ومن واحد من مستويات النجاح دي إن يكون معاك فيزا أو إقامة تسمح لك إنك ترجع تاني لأوروبا. خلينا فاهمين، أنت ممكن تبقى اتغربت في بلد في أوروبا وفي أمريكا، حصلت على الباسبور بتاعهم مثلا، هل ده يلزمك إنك لازم تبقى مقيم في أمريكا طول عمرك؟ إنك لازم تبقى مقيم في كندا طول عمرك؟ أو إنك لازم تبقى مقيم في فرنسا طول عمرك؟ لا طبعا. انت اول ما خدت الاقامه او خدت الباسبور، خصوصا لو اخدت الجنسيه، طبعا لو اقامه 10 سنين بيبقى في حد ادنى انك مثلا تروح تقعد مش عارف فتره قد ايه ولازم ترجع تاني في خلال يعني تقريبا كده لو افتكر القانون بالظبط، اللي معاه اقامه 10 سنين ما يقدرش فيما اظن يعني لو الذاكره مش خيناني ما يقدرش يغيب عن البلد اكتر من 6 شهور. لكن لو معاك باسبور، معاك الجنسيه، انت ممكن تروح تعيش في اي حته طول عمرك. يعني ايه، انت مثلا خدت الجنسيه الايطاليه، مش لازم تفضل طول عمرك عايش في ايطاليا، محدش بيلزمك بده. لا ارجع يا عم اقعد في تونس تاني، او ارجع اقعد في الجزائر، او ارجع اقعد في مصر، محدش هيلزمك بانك لازم تقعد في ايطاليا. لكن وانت قاعد في مصر بقى، وانت قاعد في سوريا ولقيت الحال ضيق عليك، لقيت حاصل مشكلة، لقيت حاصل اي حاجة، مش هتبدأ تدور تاني من الأول إنك عاوز تشوف واحد يهربك بالبحر يحطك في مركب وتتبهدل، أو تدور على حد يجيب لك واسطة عشان يجيب لك فيزا. لا، أنت معاك إقامة أو معاك مثلا الباسبور، تقوم واخد بعضك وحاجز الطيارة رايح تشتغل لك سنة كمان ولا حاجة، جيب فلوس تكفيك 5 سنين، وارجع يا عم اقعد في بلدكم ال5 سنين دول. واخدين بالنا؟ فاهمين الحتة دي؟ طب ايه اللي ممكن يخليك بقى مسجون في البلد؟ انك تكون رحت قعدت وانت ما معكش فيزا وكسرت الفيزا وما معكش اقامه، ولو رجعت بلدك مش هتعرف ترجع تاني. فلو انت قاعد مثلا في فرنسا دلوقتي، قاعد في ايطاليا، ما معكش اقامه، مالكش وضع قانوني، لو رجعت بلدكم انت مش هتعرف ترجع تاني، فهتضطر انك تفضل مسجون جوه البلد دي عشان ما تخسرش الدخل ده اللي انت بتشتغله وبتكسبه. يعني شفنا ناس، واحد مثلا فوق ال50 فوق، وهو مش عاوز يرجع دلوقتي. ليه؟ لو البوليس مسكه مش عايز يرجع بلدهم. ليه؟ ان هو شغال عايز يكمل لعياله لحد ما يخلصوا الجامعه ولحد ما يجوز البنات وكذا لان مصدر الدخل هنا مناسب بالنسبه له انه يخلص الهدف ده. طب لو هو معاه اقامه
معاه مثلا اقامه سنتين في بعض يعني ايطاليا مثلا في وقت من الاوقات كانت بتعمل كده اقامه سنتين، ما اعرفش الصراحه اذا كان الموضوع ده موجود دلوقتي ولا لا، بناء على انك شغال تعمل مش عارف تدفع التامينات الاجتماعيه بتاعت الشغل وتاخد اقامه سنتين. خلال السنتين دول انت ممكن تسافر بلدكم وترجع تاني وتسافر وترجع خلال السنتين، مفيش اي مشكله. ليه؟ لان معاك اقامه. مثلا لو معاك اقامه 10 سنين في فرنسا فتقدر انك تسافر وترجع وتسافر وترجع كل يوم، مفيش مشكله، ما عندكش اي مشاكل. لو معاك الجنسيه فانت ممكن تروح تقعد بره، تقعد في مصر مثلا 3 سنين، ايه المشكله؟ انا قعدت في مصر مثلا بتاع ما اعرفش يعني فتره طويله جدا، وبعدين انا عايز اسافر تاني، الوضع بان ارجع اسافر تمام علشان اعمل، وبعدين دلوقتي عايز ارجع بلدنا اقدر ان انا في اي وقت ارجع. هو ده اللي انا عاوزه تحطه في بالك كمستوى من مستويات النجاح. ليه؟ مش عشان انا عاوز اصعبها عليك ولا عشان انا مش عاوزك ترجع بلدك، ولكن علشان التجربة والخبرة اللي انا ده زي ما بقول انا بحاول اوفر عليكم من خلال حاجات شفتها من 30 سنة فاتوا الى الان. ممكن انت تتجنب مشكلات لناس حصلت بالفعل بسبب ده. من سنة 98 شفت انسان سافر ايطاليا، قعد مش عارف مثلا بتاع 7 سنين، يبقى المفروض ان هو كان سافر في الثمانينات، وبعدين رجع معاه فلوس زي الفل. والراجل هو طبعا لما سافر ايطاليا لا كان اقامه ولا بتاع، هو سافر بالفيزا مثلا شهر ولا بتاع، وقعد شغال هناك في مكان، وهو لانه راجل صنايعي يعني مطلوب، فكانت الشركه يعني شغال مع واحد وشغالين زي الفل مفيش اي مشاكل، بيكسب كويس جدا، عمل قرش حلو قوي. رجع بلدهم، ايه اللي حصل؟ طبعا زي اي راجل يعني زي اي شاب عايز يتجوز، اشترى شقه، اشترى العفش، صرف على الجواز على الفرح، وجاب شبكه وجاب ذهب وربنا كرمه، وبعدين عمل شهر العسل وخلف بنوته فل. وبعدين طبعا كل الفلوس اللي هو جابها اتصرفت، وبقى معتمد بس على الدخل اللي بيجيله من اللي هو بيشتغله دلوقتي. فبدأ يحس ان الفلوس لا انا عاوز دخل يكون اكتر. طب اعمل ايه؟ عاوز ارجع ايطاليا. الكلام ده كان سنة 98 99 1999 1998، يمكن قبل كده كمان بسنة أو حاجة. لف حوالين نفسه علشان الراجل اللي هو كان شغال معاه في إيطاليا ده يسفره معاه. الراجل ما عرفش حتى ياخده، يعني كانوا أيام كده يقول لك إيه، يجي واحد من إيطاليا يخش معاك السفارة يجيب لك الفيزا وياخدك، ما عرفش. ده اللي حصل، والعهدة على الراوي، وده اللي حصل قدام عينيه، وأنا شفت الشخص ده وهو بيحاول يسافر ومش عارف يسافر. وغيره شخص تاني سافر مثلا اشتغل مش عارف في بلد، حتى اللي مش بيسافر الدول العربيه، مدرس بيروح يشتغل مثلا 5 سنين ولا بتاع، وبعدين يعمل قرشين ويجي يقول طب خلاص بقى كفايه كده. وبعدين ايه اللي بيحصل؟ بيضطر انه يدور على عقد تاني ويسافر تاني، يضطر ويسافر تاني. طب سيادتك انت دلوقتي شفت الحياه في اوروبا وشفت الدخل فيها وقدرت انك تعمل ده، حاول انك تخلي معاك يا عم ورقه، باسبور، كارت محطوط في الدولاب. وقت ما تزنق الحالة معاك، وقت ما يحصل لك مشكلة ولا تحس انك يعني العملية محتاجة منك انك تسافر، ما تقعدش تلف على وكالات السفر ولا على واحد ينصب عليك ولا على واحد. هو ده بس اللي انا عاوز الناس تاخد بالها منه. اذا جيت لاوروبا حاول بقدر الامكان انك تحصل على اقامة، تحصل على وضع قانوني، بحيث انك تعرف ترجع تشوف بلدك وتشوف اهلك وتزورهم وتقعد معاهم، وبعدين تسافر تاني بقى تشتغل وترجع تاني وتسافر تاني تشتغل. انا اعرف شخص قعد في المانيا لحد يعني هو كان مسافر تبع منحة دراسية، وبعدين قرر انه يقعد هنا. الكلام كان ايام جمال عبد الناصر. وبعدين لقى ان اولاده لما كبروا مش عارف هيبداوا بقى يسالوا الاسئله ويدخلوا في المتاهات بتاعت طب بيشربوا خمره ليه؟ طب الخمره ما عشان تضر صحتك؟ لا، طب ما بيشربوا هم وصحتهم زي يعني صحتهم زي الفل يعني. فلقى نفسه مش هيعرف يرد على العيال وبتاع، عمل ايه؟ راح مرجع مراته وعياله مقعدهم في مصر، وبقى هو يروح ويجي عليهم تقريبا كل شهرين 3. تكلفه عاليه وبيتكلفوا فلوس وبتاع، تمام. لكن هو لان معاه اقامه ولانه فبقى عارف يعيش بالطريقه دي ويروح ويجي وعايش زي الفل. النهارده الحمد لله رب العالمين معاه الباسبور بتاعه مثلا لو عايز يسافر في اي وقت. لكن هو النهارده راجل كبير في السن طبعا، زي ما بيقولوا ايام جمال عبد الناصر هو النهارده فوق ال 80 87 88 سنه، يمكن اكبر كمان. وولاده نفسهم يمكن في سننا كده اصغر مننا شويه يعني. فهو ايه اللي حاصل دلوقتي؟ قاعد بقى في بلدهم مش محتاج السفر. لكن لو حصل اي شيء في اي لحظه وهو عاوز يسافر هيعرف يسافر.
هو ده اللي انا عاوز اوصله لكم. ما تقولوش ان انا بقول مش عايز الناس ترجع بلدهم، مش حابب بلدنا، مش هو ده خالص. ارجع بلدكم وعيش فيها، بس ما تعيش فيها مسجون وتبقى عايش فيها وبتقول اي بلد احسن مني. لا، انا ارجع بلدي وبعيش فيها وعجباني وبحبها وجميله وكل حاجه، لكن في ظروف تخليني في واجب تاني انا المفروض اني اعمله بره البلد بروح اعمله، ولما بعوز ارجع، ولما عاوز اسافر. ده جميل جدا. خلي بالنا من النقطه دي، مهمه جدا. لو عندك فرصه سافرت وقدرت انك تحاول تحصل على اقامه، بقدر الامكان حاول تحافظ عليها. اتمنى ان الفيديو يكون ادى صوره واضحه، واكون قدرت اوصل لكم اللي انا عاوز اقوله. ويا رب الناس ما تفهمنيش غلط او ما تاخدش كلامي بعكس اللي انا اقصده. ولو اي حد عنده اي حاجة عاوز يسأل على اي شيء في السفر او في الغربة واقدر ان انا اجاوبه، هحاول ان انا اجاوبه اذا حد كتب لي في التعليقات او حاجة. بس خلي بالك انا ما عنديش مكتب سفريات، ولا بقول لحد ان انا عاوز اسفرك، ولا الحاجات دي ماليش اي علاقة بالموضوع ده. انا ممكن ادي لك خبرة، اكلمك عن الموضوع لو انت مقبل على السفر. لو انت عاوز تفكر فممكن ارد على اسئلة ممكن ان هي تشغلك. اتمنى يا رب ان الفيديو يعجبكم، ما يكونش طول، واشوفكم يا رب دايما في فيديوهات تانية على خير. سلام عليكم.